جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه وهو الوحيد الصمد ولي الصمد القديم القيوم الرحمن الرحيم. والصلاة على رسوله محمد وآله وصحبه الإخوان وصحبه الإخوان خصوصا على قدر وسلم على الأنبياء التابعين أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى آله وأصحابه الطيبين المبارك صاحب القوة والإكرام أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أصحاب الله الوالد ومحبوب كل طريق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام علي وعلى السيدين الشهيدين سيدا الشباب أهل الجنة وزكي الجنة أهل الجنة في الجنة أبي محمد الحسين وعبد الله الحسين أبي محمد الحسن وعبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما السيدات الحسين فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمه الشريفين بين الناس حمزة والعباس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إن هذا شهر رمضان يشفع لكم بالعفو والغفران. الوضع يا شهر رمضان فتحسروا على إتمامه وتصفوا على إنعام اختباره. الوضع يا شهر رمضان يا خير الشهور ويا خلاصة ذات الأفراح والظهور يا منبع البركة عند الإفطار والشهور. الوضع يا شهر رمضان أنت الذي تدخل الزلازل وترفع الدرجة وتضاعف الحسنة. الوضع يا شهر رمضان فيك ينصره الرحمن وتفتح الأبواب الجنان وتغلق أبواب النيران. الوضع يا شهر رمضان عند كل إفطار ألف من النار. الوضع يا شهر رمضان يا شهر الخير والكمال يا شهر الخير والكمال الشهر وشهر الأمن والأمانة. الوضع يا شهر رمضان أنت الذي أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره نجاة من الذنوب والخطيئات. الوضع يا شهر رمضان يا شهر رمضان السلام عليك يا شهر البركات والإحسان. السلام عليك يا شهر التسبيح وذكر الرحمن. السلام عليك يا شهر الضيافة وزيارة الإخوان. السلام عليك يا شهر التراويح وتلاوة القرآن. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. إنه تعالى جواد كريم مليك رؤوف رحيم. الحمد لله الملك العزيز الغفار الكريم الستار. عباد الله بادروا بالتوبة والاستغفار باللغو والصلاة على النبي المختار. فقد قال الله الملك الجبار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكتك المقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق لسلطان الإسلام بأنواع البركة والإكرام خلة له ملكه وسلطانا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعظم وأكبر.